إذا السلام عليكم. بداية نرحب بجميع التلاميذ وتلميذات السنة الأولى بكالوريا. اليوم سأقدم لكم آخر درس في جزء الكهرباء، القوة، تحت عنوان القوة المغناطيسية، قوة لابلاس، force magnétique, force de Laplace. إذا أهداف الدرس، les objectifs de notre leçon. أولا التعرف على قوة لابلاس وتحديد مميزاتها. إذا ما هي مميزات قوة لابلاس؟ ثم ثانيا تطبيقات قوة لابلاس، ما هي بعض الاستعمالات أو التطبيقات في حياتنا اليومية لهذه القوة. إذا ننتقل إلى قوة لابلاس. إذا نبدأ بقوة لابلاس، التركيب التجريبي لإظهار هذه القوة. إذا نستعمل هذا التركيب الذي يتكون من مولد تيار مستمر، ثم معدلة ومقاومة قاطع التيار، ثم موصل يمر فيه تيار كهربائي مغناطيس على شكل حرف U، ثم حوض يحتوي على محلول نترات النحاس. إذا محلول يوصل التيار الكهربائي. إذا ساق موصل ثم منحى التيار. عند غلق قاطع التيار نلاحظ أن التيار يمر في هذا المنحى، المنحى الموجب. إذا عندما يمر التيار الكهربائي في الساق تنحرف هذه الأخيرة، وعندما نقلب منحى التيار E أو نقلب قطبي المغناطيس ينحرف السلك في المنحى المعاكس. إذا عندما يمر التيار الكهربائي في موصل الذي يتواجد في المجال المغناطيسي نلاحظ أن هذا السلك ينحرف. إذا ينحرف دليل على وجود ماذا؟ قوة تؤثر عليه. هذه القوة تسمى بقوة لابلاس. إذا يرجع انحراف الساق إلى وجود قوة مصدرها هو المجال المغناطيسي والتيار الكهربائي. إذا هذه القوة، إذا في التعبير ديالها فهو يتعلق بالمجال المغناطيسي B وشدة التيار الكهربائي، تسمى قوة لابلاس. إذا قانون لابلاس يخضع جزء مستقيم من دارة كهربائية طوله L ويمر في تيار كهربائي شدته E ومغمور في مجال مغناطيسي شدته B إلى قوة تسمى قوة لابلاس. إذا ما دام أنها قوة فلها مميزات. إذا المقدار متجه فهو يتميز بالمميزات. إذا مميزات القوة: نقطة التأثير. إذا بالنسبة لنقطة التأثير، منتصف الجزء المستقيم المغمور في المجال المغناطيسي ويمر فيه تيار كهربائي. إذا هنا B أو المغناطيس على شكل حرف U يحدث مجال مغناطيسي منتظم داخله، يعني يكون من N نحو S في داخل هذا المغناطيس. إذا هذا الجزء الصغير يخضع لهذا المجال المغناطيسي. إذا منتصفه هو نقطة تأثير القوة F. اتجاهها المستقيم العمودي على المستوى الذي يكون المستقيم الذي يكونه السلك والمتجه B. إذا الاتجاه ديال B نلاحظ أنها عمودية. إذا نلاحظ أن السلك يتحرك في هذا الاتجاه، إذا من اليسار نحو اليمين. إذا فهو عمودي على المستوى الذي يكونه B، لأن B إذا كما لاحظتم الشكل ديال الاتجاه ديال B فهي داخل الورقة، يعني من N نحو S. إذا المستوى الذي يكونه B وهذا المستقيم، فF عمودية على هذا المستوى. المنحى نستعمل إحدى القواعد السابقة، قاعدة الملاحظ أمبير أو قاعدة اليد اليمنى. إذا نستعمل القاعدة اليد اليمنى، هي كما تبين الشكل التالي. إذا سنبينها بعد حتى تكون واضحة. إذا المنظم
يتم حسابها باستعمال القاعدة شدة المجال فوا شدة التيار فوا ال طول الموصل الذي يوجد في المجال المغناطيسي ضارب سينوس ألفا. بالنسبة لوحدات F فهي قوة نيوتن، B تسلا، E الأمبير، ثم L مادام أنها مسافة فبالمتر. ألفا الزاوية بين متجهة B ومتجهة L. إذا القاعدة العامة لقوة لابلاس هي كالتالي: F تساوي E جداء سلمي L جداء متجهي B. إذا بالنسبة للجداء المتجهي فيكتب على الشكل منظم ديال L ضارب منظم ديال B في سينوس الزاوية بيناتهم. إذا سينوس ألفا. إذا عكس الجداء السلمي منظم ديال L فوا المنظم ديال B في كوسينوس ألفا. إذا هذا هو الجداء السلمي. إذا بدل استعمال الكوسينوس كنديرو السينوس. إذا هذا هو الفرق بين الجداء السلمي والجداء المتجهي. إذا L فوا B في سينوس ألفا فوا إي. إذا هي تعطي العلاقة المستعملة في المنظم B فوا إي فوا L سينوس ألفا. إذا بالنسبة للاتجاه ديال قوة لابلاس كيف نحددها؟ باستعمال هذه الأصابع الثلاث: الإبهام، السبابة والوسطى، بحيث أنها تشكل معلم متعامد. إذا يجب أن تكون على هذه الوضعية. إذا كنجيو لهذه العلاقة F E ولا L فيكتوريال B. إذا هاد المقادير الثلاث L و B و F يشكلان محاور مباشرة. إذا L B F فهي مباشرة على هذا المنحى، ولا F L B ولا B F L. إذا في هذا الترتيب المباشر. إذا مثلا أنا عطيت له الشون السبابة، عطيتها له الشون B اللي تابعها غادي نعطيها ل F والوسطى L. إذا مثلا إلا اختاريتي L هو لو الشون، الإبهام هو L، اللي تابعو اللي هو B غادي نعطيه السبابة والوسطى F، وهكذا. إذا الترتيب المباشر. لكي تكون القاعدة صحيحة يجب احترام هذا الترتيب المباشر. إذا استعمال قانون لابلاس لتفسير بعض التجارب. إذا التأثير بين تيارين متوازيين. إذا مثلا نستعمل موصلين متوازيين يمر فيهما تيارين كهربائيين في منحيين متعاكسين. إذا نعلم أن كل موصل يمر فيه تيار كهربائي يحدث مجال مغناطيسي. إذا مثلا هذا التيار أو هذا الموصل يمر فيه E1 يحدث في هذه النقطة مجال مغناطيسي غادي نسميها B1. نفس الشيء بالنسبة للموصل الثاني يمر فيه تيار E2 سيحدث مجال مغناطيسي في هذه النقطة إذا B2. أما بالنسبة لتحديد المنحى فنستعمل قاعدة اليد اليمنى المعروفة إذا السابقة. إذا سنلاحظ باستعمال يد طريقة الأصابع الثلاث لليد اليمنى يمكن تحديد اتجاه القوة لابلاس. إذا نلاحظ تنافر الموصلين. في التجربة الثانية سنقوم بعكس، أو الموصلين يمر فيهما نفس التيار الكهربائي. إذا سنلاحظ تجاذب الموصلين. إذا حسب قانون لابلاس فهذه القوة مثلا F1 على جوج ولا F2 على واحد، خطأ هنايا، F2 على واحد تساوي B2. هنا يتواجد B2 ضارب E1 ضارب L1 سينوس ألفا. إذا الزاوية بين L1 و B على جوج. إذا سينوس B على جوج، سينوس B على جوج يساوي واحد. إذا B2 E1 في L1 سنعوض B2. إذا المجال الذي أحدثه هذا المستقيم في هذه النقطة اللي غادي نسميه B2.
إذا حسب القاعدة السابقة في الدروس السابقة موصل مستقيم، إذا مي زيرو إي دو جوج بي دي إي واحد فوا إل واحد. إذا دي هي المسافة الفاصلة بين الموصلين. إذا بالنسبة للقوة اف اثنان على واحد، إذا تساوي ولا اف واحد على اثنان، إذا بي واحد إي دو إل اثنان سينوس نعوض بي واحد بنفس التعبير. إذا سنلاحظ نفس التعبير بحيث هناك اختلاف في طول الموصل. إذا في التعبير في القوة الأولى L1 وفي القوة الثانية L2. إذا كان لدينا نفس الموصلين لهما نفس الطول L1 يساوي L2 فإن القوتين متشابهتين ومتساويتين. إذا الحركة والأشعة يمر فيها تيار كهربائي كذلك من بين التجارب التي تطبق فيها قوة لابلاس. إذا نلاحظ تجاذب بين المغناطيس والوشيعة وكذلك تنافر بين المغناطيس والوشيعة بتطبيق قوة لابلاس. موصلين متحركين على سكتين، إذا سنلاحظ حركة هذا الموصل. إذا هذه التجربة تتكون من موصلين متوازيين تصل بينهما أو مرتبطين فيما بينهما بواسطة مولد أسلاك ومولد، ثم وجود مجال مغناطيسي. إذا تطبيقات هناك كذلك تطبيقات قانون لابلاس مثل مكبر الصوت الكهربائي ومحرك